Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. شنو هذا؟ هذا شنو؟ شو هاد؟ شو عم تاكلي؟ رامن. رامن. الله يرحم جدك كان يقول للبن يوغورت. لا لا فه... لا خليكم هيك تفهموا ال complexity تبع مخي اللي عم بشوفه هلا انا حاليا. ناي عم تاكل اندومي، okay، وحده عم تاكل فريز. اكفر كفره هسه. يقول ليش تكفر؟ خجل الشيف انطوان يعملها. وبشو فريز ب chopsticks؟ لا يا شو بتليفوني عم بيرن؟ هاي كل العالم عم تتمنى عيد ميلاد جديد جميل لنايا. لا والله عم بيبعتوا لي بدهم مصاري. What is up people, it's your family back at it again. مثل ما شفتوا من عنوان الفيديو، اليوم عيد ميلاد نايا، ونحن قررنا انه نعمل لها هيك حفلة جميلة جدا. ارحموني. قررنا نعمل لها حفلة حلوة فيها تعزم رفقاتها. صرنا 5 دقايق هون، نايا ورفقاتها الخمسة اختفوا. وفينا نروح على ملعب كثير كبير، العالم بتنط وبتلعب وبتمدري حاج تاكلي. انا بعد بدي احضر شوية اكل للحفلة، وبعدين هيك رح يجوا رفقات نايا لعنا على البيت انت؟ ايه انا رح احضر اكل. ايه بدي الف السندويشات، بدي البس. هاي شنو؟ يا حبيبي هاي شنو؟ طباخ. ترى غير شغله هاي. اول شيء بدي اقول لكم رمضان مبارك وشكرا على 200,000. الفلوس ترد الروح. بحب نقول لكم نحن we love you very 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 much. وهيك اكتبوا لنا نايا بال comments happy birthday. وبما انكم انتم عالم هيك مزوقين وعالم class وعالم طيوبين وما جبتوا، ايوه gentleman و gentle woman، وما انتم حاليا هلا ما جبتوا هديه لنايا لعيد ميلادها، فانا برايي الهدية اللي بدكم تجيبوا لها اياها انه تعالوا subscribe و like و share وتكتبوا لنا بال comments، تكتبوا لنا نايا happy birthday نايا، وهيك يعني فرجونا انك انتم عالم مزوقين وصاحبين واجب. okay نايا، قولي لنا قديش صار عمرك؟ 10. 10 سنين؟ سبحان الله، انت شخص بغبائك قدر يعيش 10 سنين من غير مشاكل. لك يا حيوان ما تدفشني. فالمهم اليوم رح نروح نجتمع مع رفقاتها بالمكان اللي حيلعبوا فيه، ورح نصور لكم طبيعي. ماما اشتغلت كثير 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 لهذا اليوم، عملت يمكن 17 نوع من الفطاير، وباقي الطبق الرئيسي واللي هو سندويشات لازم تنلف لانه الاولاد بدهم ياكلوا. اذا ربع الاولاد مثل نايا، فهذا بيعني انه نحن عازمين وحوش على عيد الميلاد ومو بشر عاديين، فليك لازم نعمل لهم اكل. فتعوا معي كرمال نحضر باقي الاكل للحفله، وهيك كرمال ناخذكم باجواء عيد ميلاد نايا. Let's go. Okay welcome على مطبخي المتواضع. اكلنا كنادر. بدنا نعمل اليوم سندويشات فاهيتا للحفله. بدي اعمل توم. ليك. شوف لي على هالفاهيتا، طبعا هذا كله شغل امي. Okay مبدئيا يلي رح اعمله رح فرجيكم قوام السندويشه كيف رح تكون، بعدين رح احطكم على time lapse كرمال هيك وفر عليكم وقت. حطها بالسخانه، بهالوقت dance break. يا رب صبرني. شوف الجمال، شوف الجمال، شو عم تنقط عم تنقط. واديله يا معلم. شي حارق خارق على الاخر. خليني افرجيكم الجمال. يا واي يا واي يا واي يا ويلي. بعد عندي كم شغله بدي اخلصهم، بس رح ارجع لكم بعد ما يكون خلص كل الشغل ورايحين على المكان اللي حتعملنا فيه عيد ميلادها. Okay so هلا اجوا اهلي وجابوا معهم السيارة كرمال نقدر نحط كل الاغراض بقلبها. So خليني افرجيكم كمية الاغراض اللي امي عملتها بظرف 4 ايام. عندنا معجنات، بيتزا، فطاير، ثاني وحدية معجنات. Keep in mind يعني تقريبا بس 8 اشخاص جايين على الحفلة، يا ماما مين بدها الطعمة ما بعرف. كمية هائلة من السمبوسة. سمبوسة؟ شو بتقولوا لها انتم؟ اكتبوا لي ب comments. هلا بدنا نحاول نقطع الشارع من غير ما نموت. اوه هي السيارة حلوة كثير على فكرة، فيها خزاين وفيها ألف قصة قصة. فينا نحط فيه البيتزا هون. okay لقيت لهم محل. okay اللي صار بعد هلا وهذا الشيء اللي ما قدرت اصوره لانه كان الدنيا كثير عجقه وكله فايت ببعضه. حطينا حالنا بالسيارة، حملنا الاولاد شي 9 اولاد وذهبنا الى مدينة الالعاب. الفكرة انه انا ما كنت قادر فوت معي الكاميرا على مدينة الالعاب لانه هنيك التصوير ممنوع، بس ولكن قدرت اصور بعض اللقطات بتليفوني. من هلا فيني اقول لكم انا كثير اسف على الصوت والصورة لانه كنت عم بصور بالتليفون، بس بعرفكم هيك عالم خواجه وما بتحكي شيء. okay نحن هلا وصلنا، هي ماما عم تحط الاكلات وعم تحضر كل شيء. ما بكذب عليكم نحن صرنا 5 دقائق هون، نايا ورفقاتها الخمسة اختفوا، ما في ولا اي اثر لهم، اختفوا. مدينة العاب كثير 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 كبيرة، هيك وراي. رح احاول روح دور عليهم، اذا لقيتهم منيح، اذا ما لقيتهم شكرا على المشاهد. في معنا ولد صغير ومقرر يفوتني معه، ارحموني. okay update، صرنا تقريبا 10 دقائق هون وانا كثير تعبت. هذا قرايبي عم يلعب وانا رح موت، وبعدني لهلا ما بعرف نايا ورفقاتها وين. شو مبسوطة؟ وين عم تضيعي؟ لي ساعة بدور عليك، ليك عرقان وحالتي حالة واكل هوا بالشقلوب. وانا بنت ضبطتني براسي. عادي بتصير يعني، ترى عادي مش مشكلة. okay هلا انا ورفيقتي بدنا نروح على الترامبولين وين لازم تتهتوا بحبل، بيربطوكم بحبل، وانا يا جماعة كثير خايفة. يا جماعة اعلى اعلى اعلى، يلا يلا يلا، ايوه ايوه اعلى اعلى، امسكي وعلي يلا. يا يا يا. okay يا جماعة، فنحن هلا واقفين بدور كرمال انا ورفيقتي صدف نسوق من هي الدور السيارة، حتى نسوق السيارة من تبعولن هون. okay يا جماعة هلا بدها تجيب لنا السيارة. okay يا جماعة نحن هلا عم نسوق، صدف عم تسوقنا. يا جماعة نحن معنا 3 لكن فينا نسوي 3 مرات. You can, Naya. Okay, it's my turn. It's like so relaxing actually. What? This is so cool. Naya, bum! I'm scared, Naya. You're so bad. What? Naya, stop it. Oh my god. تعالوا يا جماعة رح اطلع هلا على هيدي. بسم الله guys. Oh my. Okay, Naya go. Okay. طريق جديد. okay واخيرا رجعنا على البيت. هلا رجعت اصور بالكاميرا. كيف كان نهارك؟ كثير حلو. اذا ما قلت لكم already اسف كثير كثير اذا كانت ال quality تبع هذا الفيديو شوي رديئة، بس ولكن انا بعرف انه انتم رح تحضروا الفيديو للاخر، رح تحطوا له like share subscribe لانكم عالم كفو، ابوسكم انا. okay نايا، كيف كان اليوم؟ كثير حلو، كثير انبسطت. okay فاذا اصدقائي هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا وان شاء الله تكونوا انبسطتوا. لا تنسوا تعملوا like share و subscribe. نحن كثير بنحب انه نحن ناخذكم باجواء العائلة تبعنا، ونحب هيك نفوتكم بجونا الطبيعي. اللي انا بدي لكم اياه انه مثل ما نحن عم نكون قاعدين وعم نقضي وقت مع عائلتنا، كمان انتم رح تكونوا جزء من هذا الوقت، لانه انتم كمان جزء كثير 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 كبير من عائلتنا. so نحن بنحبكم، نراكم الفيديو الجاي ان شاء الله. bye bye.